أعزائي المشاهدين، إذا كنتم من متابعين ماروكو، ليدي، أوسكار، عبقور أو عدنان ولينا فإن هذا الفيديو هو لك. أما إذا كنت من متابعي ديث نوت، ناروتو، ون بيس فإن هذا الفيديو أيضا هو لك. تابعونا. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم برنامج كتاب ومعلم. في هذه الحلقة سنتحدث عن قضايا ثقافية. سأبدأ من هذه الحلقة بالتحدث عن قضايا ثقافية، وسأبدأ بقضية موجودة حاليا نلمسها عند الشباب وعند الكبار في العمر، وهي قضية الانمي اللي هو الأعمال الرسوم المتحركة اليابانية. طبعا هم عشاق الانمي يرفضون مقولة بأن هذا كرتون، يقولون هذا انمي، وهذا من باب يعني إجلال وتوقير لهذا الفن الذي له محبون ومريدون وعشاق. وأيضا عندهم مصطلح أوتاكو. مصطلح أوتاكو اللي هو يعني الشخص المهووس بهذا الفن، وهنالك مهاويس وموجودون بيننا يعني بهذا الفن اللي هو فن الانمي. طبعا دخل فن الانمي إلى الوطن العربي في الثمانينات، في بداية الثمانينات، وذلك وربما قبل ذلك بقليل، واشتهر طبعا معروف عندنا اللي هو عدنان ولينا. يعني لا يوجد أحد من مواليد السبعينات والثمانينات وربما التسعينات لا يعرف عدنان ولينا. هذا الفن بدأ في اليابان وتطور أيضا في اليابان، ويحمل السمات اليابانية ويحمل سمات الشخصية اليابانية وعيوبها. يعني الانمي مؤثر كبير جدا في الشباب حاليا. يعني من خلال معرفتي بالطلاب، وأنا يعني لا أنكر بأني كنت من عشاق وما زلت يعني من عشاق الانمي، لكن هذا ما استدعى أني أدرسه كظاهرة ثقافية ولو دراسة بسيطة على قدي يعني. لكن أنا كنت ألاحظ أنه في طلاب كانوا يحبوا الانمي وهم من اللامعين، يعني بتلاقيه مثلا من الناس الشاطرين أو حتى العاديين كانوا متابعين الانمي. والمشكلة أنه يحمل سمات الشخصية اليابانية. سمات الشخصية اليابانية اللي هي البيرفكشنست، يعني اللي هم يبحثون عن الكمال. وأرى ذلك أيضا في الانمي، يعني بتلاقيهم عندهم أمراض الشخصية اللي هي المثالية، اللي هي الانسحاب مثلا من المجتمع. يعني بتلاحظ اللي بتابع انمي كثير، وهذا يعني من مشاهداتي حاليا، يعني من اللي شفته، اللي بتابع انمي كثير واللي بتابع جيمز الانمي في طبعا، لانه هذا عبارة عن صناعة كبيرة جدا يعني. فاللي بتابع الجيمز واللي بتابع الاشياء هاي واللي بتابع الانمي واللي بتابع القصص المصورة اللي هي المانجا، بسموها المانجا، راح احكي عنهم شوي وراح احكي عن تعريفهم، برضو يعانوا من الانسحاب من المجتمع، سمات توحد نوعا ما. طبعا يعني هو المقصود في توحد انه مش المصطلح الطبي، هو المقصود فيه انك تكون قاعد مع حالك، ما بترضى انك تحكي مع العالم والناس والاشياء هاي. طيب خلينا نحكي شوي عن تعريف المانجا أو تاريخ هذا الموضوع. طبعا هو بدأ في اليابان منذ القرن الثالث عشر والرابع عشر. وجدوا رسوم في بعض المعابد اللي هي حيوانات يرقصون أو حيوانات يضحكون، عبارة عن شيء يشبه الانمي. يعني كان موجود منذ القرن الثالث عشر والرابع عشر. طبعا حدثت وتطور نوعا ما في اليابان، لأنه اليابان مجتمع مغلق. اليابان مجتمع مغلق، مش زي اللي بيبين في الإعلام إنهم ما شاء الله عليهم. وطبعا هم يعني تكنولوجيا متقدمين جدا يعني، واقتصاديا كذلك.
لكنهم كمجتمع مغلق جدا يعني، فلذلك تطور يعني بشكل بسيط. جاءت الضربة الأمريكية طبعا، الحرب العالمية الثانية، وبنعرف اللي هم الضربة النووية، هيروشيما وناغازاكي. صارت الضربة الأمريكية، الأمريكان تفوقوا على اليابانيين، الشخصية اليابانية انكسرت، حست بالانكسار، شعرت بالانكسار، وكعادة أي شعب تم استعماره وتم هزيمته بقلد اللي هو المستعمر. فجاءوا الامريكان ومعاهم القصص المصوره اللي هو انتم بتعرفوهم، ميكي ماوس، وما ميكي ماوس، وباباي وما باباي، كانت عباره عن يعني هي قصص مصوره. فاستلموها وبلشوا يكتبوهم الجماعه. طبعا هذا الحكي احنا بنحكي في الاربعينات والخمسينات، يعني اربعينات وخمسينات، 1940 و1950. فقاموا الجماعه بتطوير هذا الفن شوي شوي. بعدين صار عندنا انه صارت تتدخل في الحركات السياسيه، يعني كانت تبعث يعني بعض المجلات هاي اللي سبب شهرتها في اليابان كان اللي هم الفلاحين والعمال، لانه كانت تحرك العمال وتدفعهم للعمل، وكانوا الدوله مرات بتحط رسائل فيها اللي هو احنا بدنا نطور اليابان وما نطور اليابان. طبعا موجود يعني اي واحد بيعمل بحث عن هذا الموضوع بيشوف الموضوع هذا. لحد في السبعينات صار في شركات تعمل اللي هو المانجا. هاي المانجا هي عبارة عن ايش؟ اللي هي القصص المصورة. هاي كانوا ينزلوها اسبوعيا في مجلات اسبوعيا، فلذلك بتلاقيها ابيض واسود. طب ليش ابيض واسود مش ملون؟ مثلا في امريكا ملون، بقول لك ابيض واسود لانه ارخص، لانه صعب تلوينه، وكمان الفنان نفسه يعني هسه اللي بيقوم برسم المانجا هاي اللي القصة المصورة هو عبارة عن فنان برسمها، وهو ايضا المؤلف، هو اللي بيكتب الكلام. يعني هي عبارة عن عمل شخصي واحد، كل اسبوع بيطلع حلقة، فبطلع هالحلقة مرة على مرة. فلما شافوا انه مثلا صار في استقبال للناس، يعني شهر مثلا واحدة من هالقصص اللي بتطلع في المجلة اسبوعيا، فصاروا يجمعوها وطلعوا عليها اشي اسمه تانك بون، صاروا يطلعوهم اللي هو عبارة عن مجلد بس في القصص هاي. فانشهرت وصار عليها طلب، فصاروا عليها يشتغلوا عليها كثير. ما عملوا عليها الوان غير في بعض النسخ، يعني النسخ الخاصه، النسخ اللي بتطلع في مناسبات معينه، لكن هي دائما حافظت وما زالت على انها تكون ابيض واسود. لما انشهر الانمي وانعرف، فقالوا بدنا نستفيد منه. كيف نستفيد منه؟ عملوا منه اللي هو المانجا هاي، عملوا منها اللي هو المسلسلات الانمي. فصار عندك هنا مشكلة، العمل الدرامي شيء والعمل المانجا شيء آخر. فربما تلاقي في المانجا مثلا قصة، وفي الانمي بتكون القصة مختصرة ملعوب فيها لغايات درامية، يعني عشان يعملوا شغلة درامية. فقاموا بعمل هذا الشيء. الثورة كانت والبداية كانت في عندهم اللي هو مانجا مشهور كثير كثير يشهر في اليابان، اسمه استروبوي أو الفتى الفضائي أو الفتى الفضائي. حتى أعتقد إنهم صار في نسخ منه متقدمة اللي هو زي كوكي. في إشي كان يجي عندنا زمان كوكي، وكان يجي كمان رجل الفضاء وما رجل الفضاء، إشي زي هيك. هو عبارة عن استثمار لنجاح استروبوي. فاستثمروا استروبوي وشافوا إنه يعني إشي طبيعي، فقالوا بدنا نسويه مسلسل، وسووا مسلسل ويعني نجح. طيب، الشيء المستغرب واللي هم حاليا مستغربين منه إنه كيف غزوا أوروبا وكيف غزوا أمريكا. وبما إنه أنتوا غزيت أوروبا وغزيت أمريكا في هذا الفن، فأنت غزيت العالم. فالأمريكان وصلهم
وصل للأوروبيين وصار في عنا مشكلة إنه تعالوا يا عمي هاي عادات مش عاداتنا وما عادات مش عاداتنا، وصار في عليها أخذ وجذب. لكن بين الأخذ والجذب انتشر اللي هو فن المانجا وفن الانمي هذا في أوروبا وفي أمريكا والعالم. بعديها بفترة مثلا هذا طلع عنا في مسلسل برضو مشهور اسمه سيلر مون. سيلر مون طلع برضو أيضا عنا وكان مشهور جدا ومعروف. وسيلر مون صغير يعني 12 جزء بس، يعني هذا أصغر إشي عندهم، يعني الأشياء الصغيرة عندهم اللي هو 12 جزء. بينما في عندهم مثلا أطول سلسلة اللي هم يعني أنا ما بدي أكون يعني حاسم جدا، لكن أعتقد إنها ون بيس. ون بيس لحد الآن واصلة ل 42 جزء من السبعينات أو الثمانينات لحد الآن 42 جزء. يعني أنا أذكر ناروتو في هالزمانات كنت حضرت ناروتو وصلت 250 حلقة، هذا الحكي قبل 12 14 15 سنة يعني. وصلت 240 حلقة وناروتو يعني شغال. وبعدين زقت قلت أنا بديش أحضره هذا، وأفاجأ إنه قبل كذا سنة يعني تمنه خلص يعني. فهم بيستثمروه من باب إنه يعني زي وكأنه باب رزق وبدنا نضل نيجي منه. وعلى فكرة في عندهم شغلة غريبة هم مش موجودة عندنا، اللي هي فان سيرفيس، خدمة المشجعين، خدمة المعجبين. فدايما مثلا في عندهم إشي حلقات اسمها فيلر. حلقة الفيلر هاي شو هي؟ مثلا أنا حاب مثلا إنه يكون يعالجوا موضوع معين، باجي ببعث أنا للمجلة بقول لهم والله ليش ما تخلوا مثلا قصة مع مثلا ون بيس مع شغلة معينة مثلا. فبروحوا المحررين إذا شافوا اتجاه معين، يعني أجاهم أكثر من 5 6 7 8 رسائل أو عدد معين، يعني إنه بيجوا بيطلعوا حلقة بتحكي عن هذا الموضوع. فسبحان الله يعني. وصناعة قائمة شخصيات كوزبلاي إنه تربس إشي شبه الشخصية اللي بتحبها. طبعا هاي طبعا موجودة كثير هاي يعني، وأعتقد في الأردن مرة كانهم سووها اللي هي كوزبلاي. واحد من الطلاب قال لي فيه كان كوزبلاي اللي هو تلبس مثلا واحد يلبس زي ناروتو، واحد يلبس زي ون بيس، واحد يلبس زي هيك، ويروحوا يتجمعوا يعني تجمع إلهم هذول محبي الانمي. طيب، يقسم المانجا اولا مقسومه لخمس اقسام. اول قسم اللي هو الشونن وقصص للمراهقين، هاي الشونن للمراهقين. بعدين عندك الشوجو للمراهقات، وبعدين عندك السينن هاي للرجال البالغين، وفي عندنا الجوسي اللي هي للسيدات، وفي عندنا ايضا للاطفال. وهاي كلها تقريبا يعني مثلا الشونن اللي هي طالع منها مثلا دراغون بول، فول ميتال الكيمست، هاي تعتبر شونن. عندك الشوجي مثلا سيلر مون هاي اللي هي الشغلات الخاصة بالفتيات المراهقات. بعدين عندك سينن مثلا زي بيرسيرك واكيرا، وفي عندنا بليم برضو جوسي. وفي عندك كمان اللي هو للأطفال زي بوكيمون هاي مخصصة للأطفال. طبعا هاي الخمس أقسام اللي طلع منها المانجا. هسه بعد هيك فتح الموضوع، ويعني انت ممكن تلاقي كل إيش بدك إياه في المانجا. يعني حتى عندهم هم في مشكلة باليابان إنه نسبة المواليد قليلة جدا. فلما نسبة المواليد قليلة جدا فانت بدك كمان زلام يتابعوا الإزلام الرجال البالغين والنساء البالغات انهم يتابعوا هاي الاشياء. فلذلك صاروا يعملوا اشياء للبالغين عشان يضمنوا انه اكثر عدد ممكن يتابعوا هاي القصص المصورة. فلذلك اشي عادي وطبيعي انك تلاقي زلم كبير يعني وبحضر وبتابع هاي الاشياء. هاي ببساطة شو هو الانمي والمانجا. يعني المانجا اللي هي عبارة عن القصة مكتوبة ومطبوعة. الانمي اللي هي الرسوم المتحركة المقتبسة من هذه القصة. طيب، طبعا أنا في هذه الحلقة نسيت أحكي لكم، أنا معتمد على مقالات للدكتورة أماندا بيجن وللباحث
ناروكو رايدر، يعني عشان وراح احطهم في صندوق الوصف اللي هو شو حكوا شو سولفوا عن ايش بيحكوا. اللي صار انه الانمي كانت راح تظلها محلية نوعا ما او انتشارها يكون بسيط لولا وجود شخص زي هيروكو ميوزاكي. هايو ميوزاكي هو عبارة عن مخرج انمي مشهور جدا ومعروف جدا، وهو على فكرة اللي اخرج عدنان ولينا. بعدها بفترة بعد السبعينات، بعد ما طلع عدنان ولينا، طبعا عدنان ولينا ما نجحش كثير في اليابان، لكنه نجح بشكل مش طبيعي في الوطن العربي. يعني الاخوان اللي دبلجوا، منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، يعني موجودين حاليا، يعني بصراحة ابدعوا في دبلاجه، فلذلك انشهر كثير في الوطن العربي. وبعديها هايو ميازاكي هذا المخرج انتقل وساوى استوديو خاص فيه، استوديو اسمه استوديو جيبلي. طلع مثلا اشهر شيء عمله اللي هو سبيريتد اواي، يعني بتترجم بالعربية المخطوفة، التي خطفها الجن، يعني التي خطفتها الارواح. وعلى فكرة فكرة الارواح موجودة عند اليابانيين، حتى اذا حبيت مثلا تعرف ما هو تصور اليابانيين عن الحياة والموت والدين، فأنت تتفاجأ. يعني هم تصورهم مغاير لكل العالم. يعني عندهم إله ولد 5 آلهة وفي لظل، يعني أشياء زي هيك. فلذلك هم سقف الحكي عندهم مش زينا، فلذلك بتلاقيه ممكن يحكي عن الإله عادي جدا طبيعي، بينما إحنا طبعا لا، في عندنا خطوط حمراء. فلذلك هم عندهم خيالهم ما في له حدود، وهذا بصراحة يعني سلاح ذو حدين. يعني في له أشياء كويسة وفي له أشياء مش كويسة. طيب، فنرجع لهايو ميازاكي سوى فيلم اسمه المخطوفة في التسعينات اللي هو سبيريتد أواي. بصراحة يعني هايو ميازاكي في عنده شغلة غريبة، انه هو بيرفكشنست، قلنا احنا هو عبارة عن زلمة يسعى الى الكمال والمثالية. فهايو ميازاكي شو عمل لك صورة جذابة جدا. يعني انت وقف مثلا، خلي فيلم سبيريتد أواي شغال، ووقف اي مكان في الفيلم، عبارة عن لوحة الالوان. هو محب جدا للطبيعة، يعني هو من انصار الطبيعة، محب جدا للطبيعة، ودائما افلامه فيها بهجة هيك، فيها صورة حلوة. فكانت عبارة الامريكان لما شافوها انهبلوا يعني. فلذلك سبيريتد أواي اخذ جائزة اوسكار، كان اول فيلم كرتون ياخذ جائزة اوسكار، يعني اللي هو سبيريتد أواي. بعديها يعني انا هسه اذا بنصح اي حدا فيكم انه يحضر شيء، الانمي على فكرة عالم كبير، يعني كبير جدا، لكن اذا بدك شيء يلامس الذائقة تبعتنا العربية نوعا ما ومتوافق معها، فانا بنصحك باعمال هايو ميازاكي، استوديو جيبلي. اي شيء لاستوديو جيبلي احضر، سواء حضرت سبيريتد أواي، سواء حضرت ماي نيبر توتورو، فيلم جميل جدا ماي نيبر توتورو، هاولز موفينج كاسل اللي هي قلعة هاول المتحركة، وذا كات ريتيرنز، عودة القط. يعني كلها فيها جمالية. وعلى فكرة يعني انه نكونوا كويسين مع بعض، يعني هي الفكرة تبعتها انه نكون احنا كبني ادمين كويسين مع بعض. ماشي بيحكي عن السحر بعض المرات وكثير، وعلى فكرة في دراسة اللي هو عملها هذا ناروكو رايدر، انه بيحكي انه ميازاكي يعني كان معجب جدا بالشخصية الساحرة، اللي هو السحر اللي موجود، وهم معتمدين يعني في اليابان شغلة السحر وما السحر، وتطور الرموز الشعبية السحرية في أعمال هيروكو ميازاكي. يعني الظاهرة طبعا يعني تستحق الدراسة، اللي هو الانمي وتأثيرها على الناس. الوطن العربي احنا عندنا في الثمانينات طلع عندنا عدنان ولينا. اللي ما بعرفوش هو عبارة عن قصة صارت في عام 2008. بالنسبة لهم 2008 كان المستقبل، احنا هسه صار عندنا الماضي 2008. عفوا.
فقصة صارت عام 2008 انه الارض صار فيها حرب مغناطيسية والقارات كلها تفرقت، والناس 3/4 ماتت، وصار في زلازل وتسونامي. في ناس حاولوا يهربوا على الفضاء الخارجي، ما زبطتش، فوقع صاروخ في جزيرة نائية. تولد عندهم ولد اللي هو اسمه عدنان. هو اسمه كان عندهم بالعمل الأصلي كونان، فدبلجوه عندنا الإخوان هنا وسموه عدنان. عدنان هذا طلع وماتوا طبعا أغلب اللي كانوا موجودين، ما ظلش غير واحد اللي هو جده، وعاش في هذه الجزيرة بصيد سمك وما شاء الله عليه، وكان ذكي جدا وكان عنده محبة للتواصل الاجتماعي، ذكي جدا وقوي جدا أيضا، وشاطر بالرمح. طبعا اللي يحضروا المسلسل بيعرفوا عن ايش قاعد بحكي. وبتيجي لنا وتبلش القصة انه احنا هو عبارة عن ولادة عدنان، ولادة الامل البشرية. هسا عدنان ولينا مأخوذة اصلا من رواية اسمها The Great Tide. The Great Tide اللي هي المد العظيم او المد الكبير، المد العظيم، لكاتب اسمه ألكسندر كي. ألكسندر كي وجهة نظره كانت متشائمة، يعني اللي بيقرأ الرواية بيشوفها شيء، واللي بيشوف العمل الانمي بيشوفه شيء اخر. لانه هايو ميازاكي نفسه المخرج اللي احنا حكينا عنه، هذا العبقري البرفكشنست، قال انا اذا ما اعطيتوني تحكم في القصة ما بكتبهاش. وكان يعني انا مستغرب، كان في بداياته يضع شروط، بس يبدو انه كان واثق من نفسه. قال اذا انتم ما اعطيتوني تحكم في القصة انا ما راح اكتبها ولا راح اكملها، وشوفوا لكم واحد يسويها. فقالوا له ماشي. قال فهو انا شاف الموضوع شوي متشائم كثير، ووجهة النظر في الرواية متشائم كثير، فلا هو عمل فيها نوع من روح الامل والبهجة نوعا ما. وانتوا اكيد اللي حضر المسلسل بشوف انه كيف كانت علاقته مع عبسي، وكان في مرات نضحك، اكيد كنا نضحك ونكيف على علاقته مع عبسي والقبطان نامق والاشياء هاي. فسبحان الله يعني كانت مبهجة نوعا ما. هذا كان في الثمانينات. شوف التطور اللي صار لعام 2004. 2004 طبعا انا قطعت علاقتي بالهاي بعد ما كبرنا شوي، ففيش عندك انت اصلا، ما في عندك لا نت ولا كذا. فبداية دخول النت في التسعينات 97 96 دخل النت، او 93 قبل هيك دخل النت شوي شوي. تمن احنا تعرفنا على النت. حضرت شيء مسلسل بالصدفة اسمه ديث نوت، وتفاجأت أيضا من شو هالقصة هاي. يعني هاي القصة بتخطرش عبال، يعني شو هذا. يعني تفاجأت. ديث نوت بتحكي عن قصة واحد طالب ذكي جدا، عبقري، برضو بيرفكشنست، بحب الكمال. فهاي الشغلة السمة في الشخصية اليابانية، بحب الكمال، ومش عاجبه الوضع في الارض، يعني المجرمين والكذا والفساد مش عاجبه، واحنا كلياتنا مش عاجبنا. فتخيل انه وهو ماشي لقى كتاب على الارض هيك، او دفتر مكتوب عليه مفكرة الموت، ومحطوط من الشروط انه بقول لك اذا بتكتب اسم حدا بتعرفه، يعني انت شايفه فلان الفلان الفلاني، خلال 40 ثانية وما كتبتش شو سبب موته، راح يموت بسكتة قلبية أو بجلطة خلال 40 ثانية. إذا بتشوف واحد وبتكتب اسمه وبتكتب السبب تبع موته خلال 6 دقائق بموت. يعني في عبارة عن شروط. فهو أخذ هالكتاب وحطه، قال لك هذول بيمزحوا ولا بتخوثوا ولا بيحكوا جد، بلكي مزحة من واحد من هالشباب. كتب اسم مجرم شافه، قال لك اجرب بمين، حرام اجرب في ناس عاديين، خليني اجرب. فكانوا جايبين مجرمين على التلفزيون، فبيجرب بمجرم على التلفزيون، بيشوف مجرم عبارة عن خاطف ناس وما خاطف ناس، فبيجي بكتب اسمه وهو شافه فعرفه وكتب اسمه. بعد 40 ثانية مات في جلطة قلبية. موضوع جد. كتب اسم مجرم ثاني برضو مات. فهون وردت عنده الفكرة، ليش ما أنا أخلص العالم من المجرمين والعالم اللي مش كويسين، وأنا بدي أكون أنا اللي هو هيك عندهم، يعني الإله الجديد لهذا العالم. يعني هيك
لغة الانمي كانت انا هذا الاله الجديد الذي لا يقبل بالظلم على الارض يعني. فبتيجي هاي شخصية لايت. بعديها بتيجي شخصية واحد اسمه محقق، بشوف هاي الجرائم، هاي في ناس قاعدة بتموت، المجرمين هاي قاعدة بتموت، وكمان يعني في بطرح سؤال أخلاقي، هو أنت مين عشان تحكم على العالم والناس؟ طب هذا المجرم اللي قتل وكذا وأبصر إيش يعني، مش ممكن بتوب في لحظة معينة؟ وأنت مين أعطاك الحق عشان تيجي يعني تقيم الناس وتقتل فلان وتخلي فلان يعيش يعني؟ المهم فبيجي واحد اسمه فبقول بدنا نقبض عليه، فبتصير عملية اللي هو لعبة القط والفأر، أنه اللي بده يمسك الثاني، أنه اللي أذكى من الثاني. طبعا هذا عبقري وهذا عبقري، هذا ذكي جدا وهذا ذكي جدا. حتى شخصية غريبة جدا يعني، هو كان في ميتم وربوه لأنه ذكي وبحب يأكل حلويات، بلبس الشباشب مثلا دايما حافي، وبعرفش يقعد غير بطريقة معينة. طبعا بالآخر وبتمشي القصة وبتشوف أحداث القصة، فأنت بتيجي بتسأل سؤال، شو هالتطور اللي صار من عدنان ولينا لهون؟ صار تطور رهيب جدا يعني فحتى وأنا قاعد بعد في الفيديو هون قاعد بقرأ شوي عن اليابان وما اليابان عشان أعرف عن الشخصية اليابانية. بقول لك اليابانيين فيش إشي عندهم كامل. الشخصية اليابانية بتقول لك أنا سويت هاي المخدة حلوة وخلاص، لا، بدك تدور لي على إشي تطور فيها. طب لا هي هيك حلوة، لا مش حلو، زبط لي إشي خليها مريحة أكثر، خلي منظرها الجمالي أكثر. فهم عندهم هاي الشغلة، فدائما بتطور. مؤثر جدا للأولاد اللي عندنا يعني. انتوا اي واحد فيكم بتابع اولاده هو وبتابعنا، احنا شخصيا تاثرنا بهذا الحكي، بس كان على ايامنا المصادر بس التلفزيون الاردني وشويه تلفزيون سوريا كان يجيب عنا، مرات التلفزيون السعودي، مرات انا اللي كنت في الجنوب كان يجيب عنا مرات التلفزيون السعودي. فكنا احنا مصادرنا قليله جدا يعني. اما هسه في فتحه النت هاي يا حبيبي على المسلسلات يا حبيبي، وفيش اسهل من انك تنزلها وتشوفها، مقرصنه مش مقرصنه، ليجل مش ليجل، موجوده وبكثره، ومش اكثر منها المواقع اللي بتتيح لك اياها انك تشوفها. وشوفها المسلسلات وكلها افكار من جماعه لا دينيين، عندهم ما في خطوط حمراء. وبصراحه أنا مش من ضمن الناس اللي بيطبلوا لليابانيين، ولا من الناس اللي بيهللوا لهم، ولا من الناس اللي ضدهم. أنا بنظر الموضوع بشكل موضوعي نوعا ما. أنا لما بشوف هاي الأشياء والله أشعر بالغضب، لأنه إحنا عندنا قصص، إحنا عندنا في تاريخنا وأشياء حقيقية، مش أشياء من الخيال، أشياء حقيقية صارت عن أبطال. ليش من أولادنا يشوفوهم؟ يا خالد بن الوليد ليش ما ينشاف؟ طبعا في قبل فترة صارت محاولة برضو انمي سووها عن سيدنا بلال بن رباح، طبعا كان سيء، كان يعني تنفيذ سيء، صورة سيئة، صوت سيء، القصة تركيبها الدرامي سيء، لكنها محاولة يعني عن سيدنا بلال بن رباح. فأنا اللي زي يعني وزي حضراتكم أكيد يعني بحب العربي وأشياء قريبة لنا. ليش أنا أحضر إشي لليابان بينما أنا في ثقافتي في أشياء كبيرة يعني؟ ليش ما أحكي عن صقر قريش عبد الرحمن الداخل؟ ليش ما أحكي عن صلاح الدين الأيوبي؟ ليش ما أحكي عن التاريخ المعاصر اللي عندنا؟ ما فيش عندنا أبطال إحنا في تاريخنا المعاصر في الستينات والسبعينات والخمسينات والأربعينات. فكانت هاي حلقتي عن اللي هو ثقافة الانمي. ثقافة الانمي شيء جميل، شيء رائع، شيء جذاب. نصيحة لكم تابعوا أولادكم، شوفوا إيش بيحضروا. الموضوع كبير ومتشعب. أنا يعني اللي خلاني أحكي هذه الحلقة بعد آخر حلقة ابني اللي بالصف السادس بقول لي يابا أنت ما دامك بتساوي حلقات خليك تساوي لنا عن إشي اسمه جنجي إيتو. جنجي إيتو، قلت له طب مين هو هذا يابا يعني؟ هات ورينا. والله فتح لي عليه وإذ به واحد يعني عبقري، رعب، زلمة بس بيساوي قصص رعب، اللي هو على فكرة مانجا مش انمي يعني. الاشياء اللي بيسويها مانجا يعني، ما صارتش مسلسلات يعني، لسه ما صارت مسلسلات، او اذا صارت مسلسلات انا مش ما بعرفش.
فقلت أنا هذا الولد إذا لحاله طلع على هذا الموضوع جاذب للأطفال، خصوصا الجن والأشباح والأشياء هاي تعتبر جاذبة للأطفال. فأنا برأيي إنه معالجة المشكلة هاي إنك تبين له أولا شو عيوب الشخصية اليابانية. عيوب الشخصية اليابانية كثيرة. أولا هم جماعة هذول عندهم ما في شيء اسمه فشل، فلذلك نسبة الانتحار عندهم عالية جدا، لأنه أي واحد فيهم بيفشل بنسحب من المجتمع، بقعد لي لحاله شوي، بكتاب، بنتحر. وشوفوا عدد حالات الانتحار اللي عندهم. الشخصية اليابانية عندهم التدخين في مشكلة جدا، يعني مشكلة كبيرة جدا في التدخين. عندهم مشكلة في التدخين. الناس بيشوفوا اليابان من برا. اسألوا أي واحد ياباني، يعني شوف مثلا أي واحد ياباني هل هو راضي عن الوضع اللي هو عايش فيه؟ منطقة جبلية اليابان، السهل فيها قليل، الناس بتقاتلوا 140 مليون بني آدم بتقاتلوا على الشغل فعليا. جو الشغل مش مريح أبدا، بيطلبوا منك زيادة. سويت هاي الشغل كويس؟ لا، هم عندهم هاي الشغل، بدي إياها أحسن. ففي ضغط مش طبيعي على الإنسان الياباني. فإحنا ما ننظر لهم مش نظرة الإجلال والإكبار والكلام، ماشي نشوف شو الأشياء الكويسة عندهم، لكن برضو بدك تشوف الأشياء السيئة اللي عندهم. أنا حالة الاستلاب الثقافي هاي إنه أنت تتفرج على ناس هيك وتألههم، لا أنا هاي ما بحبهاش. مش عندنا ولا لازم تكون عندكم. كل واحد عنده عيوبه وعنده إيجابيات وعنده سلبيات وعنده إيجابيات. حاب أعرف رأيكم، يعني أنا حاب أشوف رأيكم، خصوصا الشباب الصغار أغلبهم يعني معظمهم بتابع الانمي. شو أكثر انمي يعني عجبك وقريب للشخصية تبعتك؟ وشو في أشياء انميات ممكن يعني توصي إنه تنشاف، بكون فيها فكرة حلوة مثلا. في طبعا لا ننكر انه في عندهم اشياء حلوه جدا، وفي عندهم قصص تسلب الانفاس، تشويق، هذا بخليك يلقطك من الحلقه، بدي اشوف الحلقه اللي بعدها، هوب، ولا انت 250 حلقه. يعني بعرفش مثلا ون بيس قديش حلقه صار، ما بعرف. ودراغون بول برضه كبير، يعني طويل، من زمان وهو موجود دراغون بول. فحاب اعرف رايكم. شكرا لكم، يعطيكم العافيه. ما تنسوا إذا عجبتكم الحلقة اللايك والشير والسبسكرايب. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.